السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. نبداو عدد اليوم من جورنال فير بخبر عنوانه: الرجاء أول فريق يحرز 4 أهداف في شوط واحد بالكونفدرالية منذ سنة 2018. وسجل فريق الرجاء الرياضي رقم قياسي جديد خلال مشاركته هذا الموسم بمسابقة كأس الكونفدرالية الإفريقية، وأضحى الفريق الأخضر أول فريق كيحرز 4 الأهداف في شوط واحد بكأس الكونفدرالية، وذلك منذ سنة 2018 ملي سجلها في مواجهة أدوانا ستارز الغاني لحساب الجولة السادسة من دور مجموعة كأس الكاف على أرضية مركب الرياضي محمد خامس بالدار البيضاء، علما أن اللقاء كان شهادة سداسية نظيفة. ويذكر أن فريق الرجاء الرياضي غيلاقي في المربع الذهبي لكأس الكونفدرالية بيراميدز المصري اللي تجاوز إنيمبا النيجيري، مع العلم أنه سبق وفاز عليه في دور المجموعة ذهابا وإيابا ب5 أهداف مقابل لا شيء في مجموع المباراتين. عمر العرجون مهدد بالغياب عن الرجاء في نصف نهائي الكاف. وفي التفاصيل، اصبح عمر العرجون لاعب خط وسط فريق الرجاء الرياضي مهدد بالغياب على تشكيله النسر الخضر في اياب نصف نهائي كاس الاتحاد الافريقي بحكم توفره على 2 انذارات، وغيكون لزاما على العرجون اللاعب بحذر في مباراه الذهاب ضد بيراميدز في مصر لتفادي حصوله على انذار ثالث يمنعه من المشاركه في مباراه الاياب بمركب الرياضي محمد خامس بالدار البيضاء. وحصل اللاعب الرجاوي المذكور على 2 انذارات امام اورلاندو بيراتس، الاول في الذهاب بجنوب افريقيا والثاني في الاياب، واصبح مهدد بالايقاف في المباراه واحده في حاله حصوله على انذار ثالث. وكيتعتبر عمر العرجون من الركائز الاساسيه في تشكيله النسور منذ التحاقه بالقلعه الخضراء قادما من فريق اتحاد طنجه، بالرغم من ان المستوى ديالو مؤخرا كيعرف تذبذب في المباريات اللي خاض هذا الموسم. الرجاء الرياضي يطلب الحصول على ترخيص لمغادرة المغرب، وباشرت إدارة فريق الرجاء الرياضي إجراءات الاستعداد للسفر لمصر من أجل إجراء نصف نهائي كأس الكاف أمام بيراميدز المصري. ورسلت إدارة فريق الرجاء برئاسة رشيد الأندلسي السلطات المغربية من أجل الحصول على ترخيص قصد السفر عبر طائرة خاصة لمصر في يونيو المقبل، مع العلم أن المباراة غتجرى يوم 20 من يونيو. وقرر فريق الرجاء بدء إجراءات السفر لمصر مبكرا تحسبا لإطاره، إذ كيرغب باش تكون كل الأمور مضبوطة تفاديا لأي مشكل يقدر يأثر على بعثة الفريق واللاعبين. وفضل فريق الرجاء الرياضي السفر عبر طائرة خاصة حتى في حالة فتح الحدود الجوية مع مصر، وذلك للحفاظ على تركيز اللاعبين وإبعادهم على ضغط الجماهير اللي تقدر ترافق الفريق في رحلته لمصر. اجواء ايجابيه في تدريب الرجاء استعدادا لشباب محمديه. وفي تفاصيل الخبر، كيواصلوا لاعبي فريق الرجاء الرياضي تدريبهم اليوميه مع قيل الفريق في الوزيس استعدادا لاستئناف منافسات البطوله الوطنيه بعد التاهل رسميا لنهائي كاس الكاف على حساب اورلاندو بيرات. فريق الرجاء غيستاهل مباريات البطوله هذا الاسبوع بلقاء شباب محمديه غدا الخميس، وكيجريو لاعبي الرجاء تدريبهم اليوميه في اجواء ايجابيه كتسودها الجديه والالتزام والمرح بين اللاعبين بحكم العلاقه المتينه اللي باتت كتسود غرفه تبديل الملابس الفريق الاخضر، وهو ما كيلقي بديلارو على تدريبه اللي كتجرى بمزيج من الجديه والمرح. ورصدت الصفحه الرسميه لفريق الرجاء على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك صوره لبين مالونغو وهو كيقوم بتوثيق فيديو بالكاميرا الخاصه بالمكلفين بالديجيتال داخل الفريق الاخضر، وعلقت عليه بالقول: سنقوم برفع فيديو جديد من تصوير المهاجم الكونغولي بين مالونغو، صوره اللي لقات تفاعل كبير من طرف جماهير الرجاويه، خاصه ان مالونغو اصبح حاسم جميع المباريات اللي خاض لحد الان مع الفريق الاخضر بتسجيله لعده اهداف خولات ليه احتلال المركز الاول في صدارات الهدافين الاجانب في تاريخ الرجاء الرياضي. الرجاء اكبر متضرر من مؤجلات البطوله الوطنيه، وغيكون فريق الرجاء الرياضي من اكبر المتضررين من المباريات المؤجله على البطوله الوطنيه بالنسبه للانديه المشاركه في المسابقات القاريه. وغيلعب الفريق الاخضر 2 مباريات مؤجله خلال فتره التوقف الدولي، الاولى غتجمعوا فريق سريع واتزم يوم الخميس 3 يونيو على الساعه الخامسة عصرا برسم مؤجل جوله 17 من البطوله الوطنيه، والثانيه مع نهضه بركان يوم الاحد 13 يونيو في تمام الساعه 9:30 مساء لحساب مؤجل جوله 19 من البطوله. وغيدخل فريق الرجاء المباراتين المؤجلتين محروم من خدمات ابرز لاعبين، وكيتعلق الامر ب4 لاعبين دوليين هما الكونغوليين بين مالونغو وفابريس نغوما والمدافع الليبي سند ورفلي، بالاضافه للبوركينابي سميله وطارا، فضلا على الحارس انس زنيتي وسفيان الرحيمي اللي من المفترض انهم يتواجدوا ضمن لائحه المنتخب الوطني اللي غيعلن عليه البوسني فايدا لوزيتش تحسبا لمواجهه غانا وبوركينا فاسو، ومرجح باش يرتفع عدد الغائبين داخل صفوف فريق الرجاء ضد كل مسارع واتزم ونهضه بركان في ظل امكانيه التحاق بعض اللاعبين المتالقين بالمنتخب الوطني المحلي، الامر اللي غيدفع الطاقم التقني للفريق الاخضر قياده الممثل سعد جرد الشابي للبحث على بدائل من شانها تعويض الغيابات المؤثره. الشابي يعلق على ميركاتو الرجاء الرياضي، ورفض التونسي سعد الشابي مدرب فريق الرجاء الحديث عن الميركاتو المقبل للفريق الاخضر، وقال ان هذا الحديث سابق الاوان. وجدد مدرب الرجاء الرياضي من خلال تصريح خاص باحد المواقع الالكترونيه اشادته بالمجموعه الرجاويه
وكد انه كيمتلك 25 لاعب بنفس المستوى، وهذا عامل ايجابي لفريقه اللي كينافس على واجهات مهمه هذا الموسم. وضاف مدرب الرجاء الرياضي من خلال تصريح نفسه ان خلال المباراتين الاخيرتين شارك 7 لاعبين ما شاركوش في المباراه السابقه امام اورلاندو بيراتس جنوب افريقيا في الكونفدراليه، وانهم ظهروا بنفس المستوى البقيه، وبرز ان فريقه في صحه جيده واللاعبين الشباب غيقولوا كلمتهم في المواجهات المقبله. ورفض لسعد الشابي في نفس التصريح الحديث على مراكز الخصص في فريقه، بداية ان فتره انتقالات اللاعبين مازال ما تفتحاتش، وانه سعيد بالمجموعه اللي كيتوفر عليها وواثق من قدرتها على اعتلاء منصه التتويج هذا الموسم. الرجاء في اجتماع خاص مع الجامعه والعصبه، وتعقد الجامعه الملكيه والعصبه الاحترافيه اجتماع مهم مع ممثلي انديه البطوله الوطنيه من بين فريق الرجاء الرياضي بحضور رشيد الاندلسي والكاتب العام لمؤسسه الضمان الاجتماعي ومديري مديريه الضرائب. وكيهدف الاجتماع المذكور لاطلاع ممثلي الانديه على طريقه استفاده اللاعبين من صندوق الضمان الاجتماعي والتحدث معهم على طريقه استخلاص الضرائب بعد دخول الشركات الرياضيه حيز التنفيذ بدايه من الموسم الرياضي المقبل. وقررت الجامعه والعصبه عقد اجتماع مع مسؤولي الضمان الاجتماعي ومديريه الضرائب على اعتبار ان الجامعه قررت باش توقع العقود في الموسم المقبل اسم الشركات الرياضيه للانديه وماشي الجمعيه. وكيشكل موضوع الضرائب هاجس كبير لدى انديه البطوله الوطنيه، خاصه انها كتعاني من ازمات ماليه خانقه وما كتوفرش على مداخل كبيره، كما ان طريقه تاسيس الشركات ومنح الجمعيات الرياضيه حصه الاسد كيحول دون تشجيع المستثمرين على الحصول على اسهم في الشركات المذكوره. الرجاوي السابق قريب من مجاوره اف سي بورتو البرتغالي، ودخل لاعب فريق الرجاء الرياضي السابق محمد البولديني ضمن دائره اهتمام مسؤولي اف سي بورتو البرتغالي للتعاقد معه خلال مرحله الانتقالات الصيفيه المقبله. وحسب العديد من التقارير الصحفيه البرتغاليه صباح امس الثلاثاء فنادي بورتو البرتغالي مهتم بخدمات البولديني، وذلك لتعويض رحيل اللاعب المالي موسى ماريغا اللي رحل للهلال السعودي. للاشاره فسبق لمحمد البولديني وجاور العديد من الانديه الوطنيه، كيبقى ابرزها فريق الرجاء الرياضي اللي كان وقع مع عقد لمده 5 سنوات في هذا الرئيس السابق محمد بودريقه قبل ما يغادر الفريق الاخضر بسبب عدم الاعتماد عليه من طرف المدرب السابق محمد فخير. كان هذا اخر خبر رجاوي في هذا اليوم من جورنال فير، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجاوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.